سلام البنات، اليوم جبت لكم فيديو جديد. راح نهضروا على l'anti-soleil. Bon، هذه la marque نعرفوها كامل وكامل نستعملوه، دير غير 40 mille، mais la marque هذه ثاني هايله. OK، نشوفوا مع بعضنا. هذا ديما نحب نعطيلكم كتديو فكرة للعرايس اللي يحبوا يديو معهم ال cosmétique، البنات اللي يحبوا يستعملوا حاجة يعني اكثر استعمال ومليحه والناس جربتها وشكروها، مش ندير عليها يعني publicité. هذوما برك حوايج في الدار. وجبت لكم اليوم pack مليح، حوايج تاع الظوافر. بصراحة انا ما نستعملهمش، ولكن لقيتهم عند العروسة تاعنا، هذوما تاع اختي. ما الحق ما نستعملهمش، بس حبيت نعطيلكم تديو فكرة. Bon، هذوما des couleurs noir، beige، في ال noir ثاني. هذا هايل. Bon، هذا transparent. Marron، voilà. Bon، هذه مبرات، تحبي ال crayon كبير ولا صغير. هذوما الظوافر تقدري تستعملهم بكل سهولة، خاصة اللي يصلي. OK، مثال هنا برك نعتلكم. OK، هكا اختي، الامور هذه يعني لا علاقة بها، بس حبيت برك نسيي معاكم. اف اختي، واش داني؟